السلام عليكم. اليوم غنشوفوا la deuxième application ديال la loi de Faraday. Donc l'application اللي غنشوفوا اليوم هي générateur de courant alternatif sinusoïdal. Donc غنتكلموا على générateur de courant، يعني les générateurs اللي تيكريا لنا لي كورون واللي هما اللي كنخدموا بهم في المنازل ديالنا، لي كورون اللي كنخدموا بهم في المنازل ديالنا. دونك كيفاش كيتم الكرياسيون ديال واحد الكورون الكتريك؟ دونك كيكون عندنا واحد لو سبير دو كويفر. دونك كتكون عندنا واحد لو سبير دو كويفر وكتكون دون ان شون ماغنيتيك بي. وشنو تنديرو حنا؟ كنشدو اننا كنطبقوا يعني لا تخوازيام كا باش اننا نغيروا يعني لو فلو دو شون ماغنيتيك. كيف قلنا اننا يمكننا نغيروا لو فلو دو شون ماغنيتيك افيك 3 مانيير، سوا نزيدو نقصو بي، سوا نزيدو ولا نقصو لير ولا لا سيرفاس فين كان ابليكي بي، وهي اللي شفناها في لا بروميير ابليكاسيون، وسوا نغير لورينتاسيون ما بينات بي و دي اس. دونك هذه هي اللي نشوفو اليوم. دونك كنشدو واحد سبير دو كويفر وكنحطوها دون ان شون ماغنيتيك بي. دونك كنبقى ندوروها. دونك هاد كيفاش كدور هاد السبير سيركولير؟ يقدر باستخدام الماء، باستخدام يعني الماء تيدوز من هنا وكيبقى يدور لينا هاد فحال اللي كيستخدموا في السدود. دونك تيدوز الماء كيبقى يدور لينا هاد سميتها سبير دو كويفر. دونك فاش كتدور الاورينتاسيون ما بين دي اس و بي كتغير. دونك لو فلو دو شون ماغنيتيك كيتغير وهذا كيؤدي للكرياسيون ديال فورس الكتروموتريس و c'est-à-dire un courant donc voilà. Donc le principe de travail des générateurs de courant sinusoïdal هو اننا كنحولوا لينيرجي ميكانيك اللي هي كندوروا هاد السبير دو كويفر لينيرجي الكتريك اللي كتكريا لنا à partir de la loi de Faraday. دونك دابا نشوفوها من الجنب، بحال نشوفوها من هاد البلاصه، نشوفو هاد العمليه من هاد البلاصه. دونك كنشوفو غير هاد البلاصه هادي. دونك هادي فاش تكون هاد سبير دو كويفر يعني طوليه مع لو شون ماغنيتيك. دونك هنا كيكون عندنا لو فلو دو شون ماغنيتيك ا سون فالور ماكسيمال. غنشوفو علاش. هنا كتبقى الدور هنا كيكون عندنا لو فلو دو شون ماغنيتيك نيل، سيتادير هنا كاع يعني لو فلو دو شون ماغنيتيك كيدوز في لا سيرفاس ديال لا سيرفاس، يعني لا سيرفاس دو سبير دو كويفر. هنا يعني قليل اللي تيدوز، هنا ما تيدوز حتى شي شون ماغنيتيك. دونك لو بوت ديال هاد لابليكاسيون هي اننا نحسبوا يعني لا فورس الكتروموتريس كريي بار روتاسيون ديال هاد السبير دو كويفر. دونك كيف كنعرفوا ان اول حاجه غنحسبوا لو فلو دو شون ماغنيتيك. دونك لو فلو دو شون ماغنيتيك شنو كيساوي الانتغرال ديال بي فوا دي اس. دونك دونك بي سكالير دي اس. دونك الانتغرال دوبل ديال بي، لو موديل ديال بي في الموديل ديال دي اس في الكوسينوس ديال لونغل اونتر بي و دي اس. فوالا. دونك كيف كتلاحظوا ان لو فلو دو شون ماغنيتيك ماكسيمال في هاد اللوكال الاولى، باسكو الكوسينوس ديال يعني ديال بي سور 2 لاتي لا لونغل اونتر دي اس و بي هي بي. دونك الكوسينوس لا هي زيرو، الكوسينوس ديال زيرو كيساوي واحد. دونك غتكون ماكسيمال هنا يعني كوسينوس دو تيتا. دونك غادي تكون صغر من اللوكال الاولى، هذه الكات الثانيه. والكات الثالثه عندنا دي اس و بي عندهم اون اونغل تيتا كتساوي بي سور 2. دونك هنا تكون مينيمال لو شون ماغنيتيك، لو فلو دو شون ماغنيتيك كيكون مينيمال، سيتادير لو كورون تا هو يكون مينيمال. دونك لقينا ان لو فلو دو شون ماغنيتيك شنو كيساوي بي فوا اس فوا كوسينوس تيتا. كيفاش درنا ليها؟ دونك بي كنخرجوها من الانتغرال، كوسينوس تيتا كنخرجوها من الانتغرال باسكو بي و كوسينوس تيتا نو ديبون با دو دي اس، وكيبقى لنا الانتغرال دوبل ديال دي اس اللي هو اف. دونك كيف كنعرفوا ان اوميغا، دونك الاوميغا هي لا فيتيس دو روتاسيون ديال هاد السبير دو كويفر، هي لا فيتيس دو روتاسيون ديال السبير دو كويفر. شنو كتساوي دلتا تيتا سور دلتا تي، هو لو شونجمون ديال لونغل سور لو شونجمون ديال لو طون.
comment l'angle varie par rapport au temps. Donc delta θ هي θ final ناقص θ initial sur t final ناقص t initial. Donc θ final donc θ initial و t initial كيساوي صفر. donc كتبقى لنا θ final sur t final و تنوضوا t θ sur t. donc θ شنو كتساوي اوميغا فوا t. donc هذه هي اللي نعوضوها هنا، نعوضو θ بأوميغا فوا t. Donc, كيف كنعرفوا أن la force électromotrice créée par par le mouvement ou par la variation de champ magnétique. في هاد لوكا عندنا le mouvement ديال sphère circulaire, c'est-à-dire le changement ديال l'orientation entre B et DS تساوي moins n fois dφ sur dt، بحيث أن n هو le nombre ديال les sphères اللي عندنا. donc moins n هنا يقدر يكون 1، يقدر يكون 2 3 4 5. donc غنخليوها n. donc en général n moins n fois d sur dt. لقينا ان phi de b شنو كتساوي b fois s fois cosinus θ، و θ هي اوميغا t. donc هي b fois s fois cosinus ديال θ fois cosinus ديال θ fois cosinus ديال اوميغا بلاتي نصحح. donc la force électromotrice est égale à moins n d sur dt. donc في لقينا هي b fois s fois cosinus ديال اوميغا t، حيث ان b هو le flux de champ magnétique extérieur اللي appliqué à la sphère circulaire. s هي la surface ديال sphère circulaire، هي هاد la surface هادي، هي هاد surface هادي. au cosinus oméga t. oméga هي la vitesse de rotation، t هو le temps. donc إذن غادي نديريفي donc b و s ne dépend pas de temps. كتبقى لنا cosinus oméga t و الديريفي ديال cosinus oméga t. donc الديريفي ديال cosinus ديال u cosinus u prime هو moins u prime sinus ديال u. donc هي moins مع الموا تمشي تبقى لنا بلس اوميغا تي بريم. عندنا الفاريابل في هاد لوكا هو تي، دونك هي اوميغا فوا سينوس ديال اوميغا تي. دونك كتعطينا هي لا فورس الكتروموتريس تساوي اوميغا ان بي فوا اس فوا سينوس ديال اوميغا تي. دونك هذه هي لا فورس الكتروموتريس créée par la rotation ديال le sphère circulaire dans un champ magnétique B. Donc le principe de travail des générateurs de courant sinusoïdal est la transformation de l'énergie mécanique sur une énergie électrique en utilisant la variation du champ magnétique, c'est-à-dire en utilisant la loi de Faraday. donc كيف كتلاحظوا ان هاد la force électromotrice créée c'est une يعني واحد الدالة، c'est une fonction sinusoïdale donc varie par rapport au temps en forme de sinus. donc عندنا sinus اوميغا t donc كتغير en forme de sinus، كتبدا من زيرو كتبقى تطلع وتهبط بحيث ان la valeur maximale donc كنعرفوا ان la valeur maximale ديال السينوس هي 1. donc عطينا هي اوميغا ان بي اس، و la valeur minimale ديال السينوس هي moins 1. donc عطينا moins n تحت moins اوميغا ان بي ديال اس. donc نتمنى انك تكونوا فهمتوا هاد ليكزامبل مزيان، وشكرا.